Salam alaikum. Donc, pour la vidéo, on va essayer d'expliquer ce que c'est que le frame relais dynamique. La vidéo précédente, je le frame relais statique. Il y a la configuration. D'abord, on va le frame relais dynamique. Le frame relais dynamique, quand on a tous les circuits virtuels, on a l'adresse réseau ديالو. Donc, أول حاجة غنحيد les adresses IP. إلا كانت عندك l'interface physique ديال الروتور فيها adresse IP خصك تحيدها. نزومي باش تبان. مثلا عندنا ان سيريال ان 0 عطينا لادريس، انا غنانولي كاع نقول ان سيريال ان 0 وغنقول نو اي بي ادريس، نقول نو انكابسوليشن باش نعاود ا 0 وغنقول لها انكابسوليشن فرام رولي صافي اكسيت. ميم شوز هنايا غنمشي هنايا عندي دابا في الوغي اونتر ار 1 و ار 2 ان سيريال ان 0 نو اي بي ادريس، يعني حيدت لها لادريس اي بي ودرت لها نو انكابسوليشن باش نانولي كاع لي كوموند لي دازو ديال الانكابسولاسيون، ونقول لها دابا انكابسوليشن فرام رولي صافي اكسيت. بيان سور دير لنا شت داون، حنا راه ديجا عندنا هذا ديجا عندنا اكتيف. دابا غنكونفيغوري فرام رولي بوينت تو بوينت ما بين ار 1 و ار 2. دونك هنا غنقول غنخدم بالادريس 10.0.0/8. غنجي هنايا غنكري واحد لا سوز انترفاس، يعني واحد الانترفاس فيرتويال سيريال ان 0 نقول لك بوين مثلا 102 وغنكري عاوتاني هنايا في الجهه الاخرى واحد الانترفاس فيرتويال غنسميوها سيريال 10.201. يعني هنا في الفرام رولي ديناميك ديما كنخدموا بلي سوز انترفاس، ما كنخدموش بالانترفاس فيزيك. شوفوا كي غندير لها، كتجي هنايا كتقول لها انت سيريال 10.102 وهنا علامه استفهام. عندك البوينت تو بوينت والملتي بوينت، حنا نبدا بوينت تو بوينت. بوينت تو بوينت كتقول لها اي بي ادريس 10.0.0.1 255.0.0.0 وهنا كتقول لها فرام رولي انترفيس دي ال سي، كتعطيها لها دي ال سي لوكال، كتقول لها مثلا 102 يعني بلا ما كتقول لها فين غادا عاد نعطيك دي ال سي عندك البرودكاست كديكلاري دي ال سي لوكال. علامه استفهام واش باقا شي حاجه صافي نو شات شي الاخر خليه اكسيت. غنمشي عاوتاني لهنايا مزيان نقول لي انت سيريال 10.201 مثلا بوينت تو بوينت اي بي ادريس 10.0.0.255.0.0 فرام رولي انترفيس دي ال سي كنعطيها دي اس لوكال 201 نو شات داون اكسيت. لا كونفيغوراسيون ديال النيوج كتبقى هي ما غنبدل والو بالنسبه للفرام رولي ستاتيك. يعني غنمشي هنايا للسيريال 0 ديكلاريت 102 ار 1 ار 2، مشيت للسيريال 1 ديكلاريت 201 ار 2 ار 1 ومشيت للفرام رولي وريتو الشمال الاول قلت لها دخل على سيريال 0 غتديك من ار 1 ار 2 غترجع على سيريال 1 غتردك من ار 2 ل ار 1. تخي بيان غنبينغي دابا من ار 2 فيغ ار 1 ها هو سكسسفل. دونك الفرام رولي ديناميك بوين ان بوين خدم مزيان. دونك دابا غندير عاوتاني واحد لا ليزون ما بين ار 1 و ار 3. هنا بويسكو غنكري اون دوزيام سوز انترفاس ما يمكنش دو سوز انترفاس ديال الروتور يكون عندهم لا ميم ادريس ريزو، دونك محتاج واحد لادريس ريزو اخرى. دونك غنفترضوا هنايا غنخدموا في هاد الجهه بلو ريزو 172.16.0/16 وغنجي هذا الار 1 نعطيه بوين 1 وغنجي لهاد ار 3 غنعطيه بوين 3. نفس القضيه ساهله. ها انت غنكري سوز انترفاس انت سيريال 10.103.2 اي بي ادريس 172.16.0.1 255.255.0.0 فرام رولي انترفيس دي ال سي اي غنسميوها 103 نو شات داون. تري بيان. غنمشي عاوتاني ل ار 3 نقول ليه انت سيريال 10.301 بوينت تو بوينت اي بي ادريس 172.16.0.2 255.255.0.0 يعني خصها تكون في لو ميم ريزو كو لوطر سوز انترفاس ديال سيركوي فيرتويال. فرام رولي انترفيس ديال سي اي 301 نو شات داون. قال لي بي في سي اوريدي اسايند هادي باقي ما حيدناش لي هذيك لادريس فيزيك انت سيريال 10 غنقولها نو اي بي ادريس نو شات وعاد نقول دابا انت سيريال 10 انكابسوليشن فرام رولي اكسيت انت سيريال 10.301 بوينت تو بوينت اي بي ادريس 172.16.0.2 فرام رولي انترفيس دي ال سي اي 301 يكون لي اوريدي اسايند ديجا اسيني لهذاك سيريال 10.
علاش؟ درنا ليه مثلا شو فرام رولي ماب، دابا حيت كملنا على التيبي اللي فات شو فرام رولي ماب ونشوفوا واش باقا شي ماباج ما حيدناش. دونك شتي باقي عندي الماباج ستاتيك ما تحيدش ليا، دونك ندير لي كونف تي نقول ليه انت سيريال 1 0 نو فرام رولي ماب اي بي 10001 301 برودكاست. نورمالمون كان محيد شوف فرام رولي ماب. هو دابا مشى مزيان، كيخصو شويه د الوقت. نكمل انت سيريال 1 0 بوان 301 بوينت تو بوينت انكابسوليشن ماشي انكابسوليشن اي بي ادريس 172.16.02 فرام رولي انترفيس دي ال سي اي 301 برودكاست. لا ما كاين لا برودكاست لا والو، نو شات داون صافي. النياج راه مكونفيغوري بحالو بحال فرام رولي ستاتيك. غنديرو بينك من هنا لهنا، ها هو سكسسفل. بقى ليا عاوتاني فرام رولي ديناميك ما بين اخ 3 و اخ 2. غنحيد هذاك الماباج اللي كان. ها هي ملي درت شوف فرام رولي ماب، ها نتوما راه باقي عندي ديك الماباج ديال 10002 302. هذا غنحيدها، غنقول لي كونف تي انت سيريال 1 0 نو فرام رولي ماب اي بي 10002 302 برودكاست. نيت باش كنوريكم كومون انولي هذاك فرام رولي. كانت فايند مزيان. هانتوما شوف فرام رولي ماب. دابا ولا ليا غا ديال سوز انترفاس. غنكري سوز انترفاس جديده اللي غتديني الار 2 انت سيريال 1 0 بوان 302 بوينت تو بوينت اي بي ادريس. نخدم دابا ادريس ريزو جديده 192 168 01 255 255 255 0 فرام رولي انترفيس دي ال سي اي 302 نو شات. نفس القضيه غنديرها لهيه. غنقول لها عاوتاني انت سيريال 1 0 انت سيريال 1 0 بوان 203 بوينت تو بوينت اي بي ادريس 192 168 02 255 255 255 0 فرام رولي انترفيس دي ال سي اي 203 نو شات داون. النياج راه باقي مكونفيغوري من فرام رولي ستاتيك دو لا ميم مانيير. جيت هنا لهنا هو سكسسفل. دونك دابا الفرام رولي ديناميك هو خدام. بوغ ريزومي جو في اكريغ لي كوموند باش ما تلفوش. غنجي هنايا درت اينا كونف تي انت سيريال 1 0 الا كانت عندها ادريس اي بي فيزيك كتحيدها نو اي بي ادريس وكتقول لها غير نو شات داون. اكتيفي بعدا انكابسولاسيون فرام رولي نو شات داون. تري بيان اكسيت. غنكري سوز انترفاس الاولى انت سيريال 1 0 بوان 102 بوينت تو بوينت اي بي ادريس 10001 255 000 فرام رولي انترفيس دي ال سي اي. لا دي ال سي لوكال هي 102. دابا كنكونفيغوري ما بين اخ 1 و اخ 2 نو شات داون. غنشد هادي كوبي كولي وغنديرها في اخ 2. ها هي حدا اخ 2. غنقول ليه نفس القضيه. غنكري هنا سوز انترفاس 201 غنعطيه 10002 ونقول لها فرام رولي انترفيس دي ال سي اي 201. حنا سالينا بالنسبه ما بين اخ 1 و اخ 2. فرضا دابا بغيت نكونفيغوري ليزون ما بين اخ 1 و اخ 3. غنكري سوز انترفاس. انا ندير لا كوبي كولي انت سيريال 1 0 103 وغنعطيها مثلا قلنا عطيناها 172 16 يعني ادرس ريزو اخرى 255 255 فرام رولي انترفيس دي ال سي اي 103 نو شات داون. اوكي غنمشي دابا الاخ 3 لا كونفيغوراسيون ديالو اخ 3 هو فحالهم انت سيريال غنسميه 301 وغنقول لها 172 16 02 255 255 00 فرام رولي انترفيس دي ال سي وغنسميوها 301 صافي. وهنا ساليت ما بين اخ 3 و اخ 1. بقى ليا عاوتاني ما بين اخ 3 و اخ 2 دو لا ميم مانيير. غندير عاوتاني هنا سوز انترفاس غادا ليا من اخ 3 ل اخ 2 غنسميها سيريال 302
وقلنا غنعطيوها 192 168 هاد المره. اون تخوازيام ادريس ريزو 192 01 255 255 255 ودرنا لها دي ال سي ان 302. ميم شوز هنايا غنديرها ما بين ار 2 ار 3. هاهي هنايا ما بين ار 2 ار 3 درت لي السيريال 10 203 192 02 فرامرولي انترفيس دي ال سي اي 203 وحنا سالينا. فوالا ها لي كونفيغوراسيون. تديروا بوز لا فيديو وغتشوفوها هو ديال ار 3 وها ديال ار 1 و ار 2. وهذا هو الفرامرولي ديناميك بوين تو بوين.